So Piranha can cut my finger. هذا هو بيدرو، بقول أول مرة بيجي ضيوف من 20 سنة. مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان. 4 كيلو كامل في نص الأمازون، هذا نهر وهذا نهر. سبحان ربنا، هذا إعجاز علمي من القرآن. هيا قدامك لنتصور ونتمعن. سبحان الله، شوفوا في حائط بين الماء العذب والماء الأكثر ملوحة، الملح. هاي كلها أفرع نهر الأمازون. والأمازون وأنواع السمك الخطرة هون. Piranha. How would the piranha هاي هي سمكة البرانا. going in? رغم انها صغيرة إلا أنها هي فتاكة، من أشرس أنواع الأسماك في العالم. أسنانها حادة بتشبه الشفرة، Oh my. بتفقد أصبعك إذا حطيته عندها. السمك الأخطر على الإطلاق. رح نصيدها مع بيدرو. هذا بيدرو مصدر رزقه الأسماك الأمازون من سنين طويلة. Yeah, he lives on the other side of the river, but he spends the entire day fishing here. طلع السمك. هاي Manny, look. هاي حصيدته اليوم. He catch about 70 piranhas today, but he throw away. عرفتوا سمكة البيرانا هي الأشرس والأخطر في العالم. هاي بتعضك تقطع أصابعك، مشهورة كثير هون في الأمازون. وهي فقط بتعيش في أنهار أمريكا الجنوبية. طلع الشبكة هون في نص الأمازون. احنا هيك دخلنا نتعمق. حاط شبكة طولها 2 كيلو بيعلق فيها كل أنواع السمك ومنها البيرانا. طلع ما طول الشبكة. So Piranha can cut my finger. Yes, he has a lot of scars. Piranhas bites all the time. أقوياء جدا هذول البيران. شوف أصابع إيديه كيف. Piranhas bite really fast, you know, so we have to be faster than the piranhas. Can we get some piranha? Yeah. He's saying that if he doesn't take the fish out of the net, the piranhas would eat. ما عنده صندوق بحط كل إشي هون، فهسه راح يصير عندنا كثير سمك هون حي. طلع ولقى سمكة مأكولة من البيرانا، يعني سمك بياكل سمك. هاي البيرانا أصلا مش كويسة للسمك الثاني، يعني بدل ما نصيد إحنا السمك اللي بتاكل، البيرانا بتاكلهم. البيرانا ما بتتاكل، بقول لك لأنه طعمه مزاج، بس هي موجودة هون بتخرب على الصيادين بس. Yes, a piranha. Really? Piranha. Yeah, small one. لقينا واحدة. Small one. طلع هاي السمك الأخطر يا إخوان. أسنانها حادة جدا. هاي في أحجام منها. هاي أصغر واحدة. This is small size. ها؟ Small size. خزقتها. صغيرة بس خبيثة. Since when he was 8, he started fishing, and he used to sell fish here in Manaus and Belém. He used to work like in a really big fishing boat, like selling over 3,000 kilos. And when it was not good to sell the fish here in Manaus, he would travel all the way to Belém, taking like 7 days. Amazing, man, and so humble. He's so grateful to live, surround this beautiful environment, you know. He's really enjoying having us here, you know. Amigos, turistas, já fui no caminho todinho lá, mas até a piranha. Let's cook now in his boat. Let's have some fish. رحنا صدنا السمك وطبخ لنا اياه. هذا هو بيدرو، بقول اول مره بيجي ضيوف من 20 سنه. Na época não tinha barco, não tinha isso não, a gente passava 2 dias, 3, aí voltava aqui. Tambaqui lá, Deus o livre, a gente chegava assim, de repente fazia pescaria e voltava. A vida é boa? Vida boa. Não tenho o que falar. Life is good, he can't complain. Arrumei essa minha velhinha aqui, me casei aqui, eu tinha 31 anos de idade, ela tinha 17. يا اخي الحياه غريبه سبحان الله. ما فيش عندهم صداع الراس. وبطلع بالشهر $700 من بيع السمك. بقول لك عنده طفلتين. Good job بيدرو. Keep going. Bom trabalho, seu Pedro. Continua. Pedro, goodbye, Pedro.